خدمة 911، كيف بقدر أساعدك؟ بدي أبلغ عن سرقة سيارة. مين معي؟ ألو ألو. أنا الحرامي. عندي خبر مش ولا بد. بدك تلغي العشاء مرة تانية. اتصلوا معي من المكتب ولازم أسافر الليلة. مين أخت الكفل؟ لا. ولك وين؟ كيف بتتركني وبتروح؟ كيف بتتركني وبتروح؟ ولك هاي عملة تعملها معي؟ هسه بترجع، هسه. بديش اشوفك. ولك ما انا مثلك، انا مثلك، انا مثلك ايلان. ولك اطلع برا، بكرهك، اطلع برا. اسمع سامي، في اشي بسيارتي ضروري يرجع لي. انتوا تبعون الحب ابو المصاري، ابو البيوت واللواعي والسيارات، بعرفكم. احنا الحب عنا غير. انا لو محل جوزك ومرتي تحكي معي وبهيك ظروف بترك كل شيء وراي، بترك كل شيء وراي وبجيها ولو مشي. بتعرف اللي بدك تعرفه، انتوا اولاد ناس وانا شقفة حرامي، بس انت ما بتعرفي اي اشي عن هذا الحرام.